أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تختي نمبر 9 إظهار طيرا أبابيل طيرا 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 أبا طيرا أبا بي طيرا أبابيل طيرا أبابيل نار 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 حامي نار حامية نار حامية نار حامية لمن خشي لمن خشي من غيره يومئذ عليها منه خطابا من عين آنية كفوا أحد فمن عفي من أخيه من أذن كتاب حكيم عذاب غليظ حاسد إذا حسد طيرا أبابيل نار حامية لمن خشي من غيره يومئذ عليها منه خطابا من عين آنية كفوا أحد فمن عفي من أخيه من أذن كتاب حكيم عذاب غليظ حاسد إذا حسد